السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير. بالنسبة للفيديو ديال اليوم ان شاء الله غنتكلموا فيه على تصحيح ديداكتيك اللغة الفرنسية لسنة 2018. بالنسبة لهذا الفيديو هذا راه مهم جدا، كنصحكم تتبع الفيديو حتى الاخر ديالو باش ان شاء الله تخرج فاهم ديداكتيك اللغة الفرنسية، واهم الاسئلة اللي كيتعاودوا يعني كل سنة على هذا الشكل هذا اللي كاين في هذا الفيديو هذا. كنصحكم تتبعوا الفيديو حتى الاخر ديالو وتبارطاجوه مع الاصدقاء ديالكم باش ان شاء الله تعم الفائده للجميع. بالنسبه لهذا الديداكتيك هذا هو كان تحط في 2018 دوره دو جانبير. هنايا كان تحط المكون ديال الغرامير. اذا اول حاجه عطوكم واحد لو سيبور هنايا في الاول، واحد الدعامه باش تركزوا عليها. غادي نقراو هاد الدعامه هذه باش تعرفوا علاش كتكلم. Bonjour Jamal, comment vas-tu? Je vais bien, merci. Oh, regarde quel joli jardin. Oui, c'est magnifique. Tu veux que nous allions? D'accord, allons-y. طري بيان. هذه دابا واحد السيبور اللي خاصنا نركزوا عليها في الجواب على الاسئله المقبله. لو سيبور غادي نقراو يعني هاد الدعامه هذه، يعني هاد الدعامه هذه هي ضروري هذه تركزوا عليها، حيت هي اللي كتوريكم اش من مكون يعني واش من سنه يعني كاين. هاد علاش غتركزوا اش من يعني المستوى، اش من المستوى، واش الخامس ولا السادس، واش من يعني الموضوع، يعني موضوع الدرس اللي خاصكم تخدموا عليه ديداكتيك. طري بيان. سيدوسي قال لك اي بروبوزي بور اون اكتيفيتي دو غرامير. اذا راه نشاط الغرامير يعني اكتيفيتي غرامير. طري بيان. سو reportant au type de phrase. قال لك يعني العنوان ديال هذا الدرس هذا هو لي تيب دو فراز. طري بيان. destiné aux élèves de la 6e année. Donc l'enseignant primaire. Donc المكون هو الغرامير. الموضوع ديال الدرس هو لي تيب دو فراز، يعني المستوى التعليمي اللي هو مستوى سادس ابتدائي. طري بيان. اول حاجه اول كيستيون كي خاصكم هذا كتلقوه شاك اني، خاصكم تركزوا ليه وتعرفوا كيفاش تجاوبوا عليه. élaborer une fiche pédagogique pour cette activité selon le consigne suivant. يعني قال لك خاصك تقاد ليا واحد الفيش بيداغوجيك، يعني واحد الجداده تعليميه. هاد الجداده التعليميه يعني ديال لك لي زاكتيفيتي يعني غرامير، ولكن ماشي نرسموا لهم جداده، كي خاصك تتبع هاد الاسئله اللي كيعطوك. يعني هي في نفس الوقت راها جداده، ولكن خاصك تتبع يعني الخطوات اللي قال لك. كل سؤال تجاوب عليه سؤال مباشر. اول كيسيون اللي هو قال لك ديفيني، يعني ديفينير deux objectifs d'apprentissage. يعني définir deux objectifs d'apprentissage. très bien. يعني هاد السؤال هذا قال لك اعطيني ذكر لي جوج الاهداف التعلميه، يعني جوج الاهداف التعلميه اللي كاينين في هاد الدرس لي تيب دو فراز. très bien. غادي نجاوبوا على هاد السؤال هذا. اول هدف اللي هو premier objectif, identifier les quatre types de phrases. Identifier les quatre types de phrases. يعني هنايا خاصنا يعني المتعلم يحدد لنا انواع يعني 4 types de phrases، يعني 4 انواع ديال الجمل اللي كاينين. طري بيان. ثاني هدف هو deuxième objectif, opérer des transformations sur le type de phrase. يعني opérer des transformations sur le type de phrase. très bien. هنايا خاص يعني التمكن من التحويلات يعني الى الجمل. يعني خاص المتعلم يتمكن يدير تحويلات ما بين جمل، يعني جمل من كاين 4 جمل يعني كما كتعرفوهم. خاص المتعلم يحاول يخرج من هاد الاهداف هادو، يخرج كيعرف من هاد الدرس هذا يعني يدير تحويلات ما بين الجمل من جمله لجمله. طري بيان. نشوفوا دوزيام كيسيون اللي هو قال لك انديكي لي زيتاب ميثودولوجيك ا سويفر اي بريسيزي لوبجيكتيف او لي زوبجيكتيف اسيني ا شاك ديال. طري بيان. قال لك هنايا خاصك تعطيني لي زيتاب، وكونوا متاكدين هاد الكيسيون هذا كيتعاود بليزيور فوا، يعني
شاك اني تقريبا واحد النسبه ديال 98% حتى 99% كتلقى هاد الكيسيون ضروري في اي مكون كان، سواء لا غرامير لا ليكتور، دائما كتلقاو هاد الكيسيون هادو. وكما كتشوفوا عليه 8 النقاط. 8 النقاط غتعاونكم بزاف وتشجعكم باش تكونوا ان شاء الله من الاوائل في اللغه الفرنسيه. اذا هنايا لي زيتاب هما المراحل التعلميه، يعني المراحل التعلميه لبناء الدرس. خاصكم هاد المراحل اللي غادي ننصحهم دابا، انت او انت سيروا حفظهم وحطهم لهم كوبي كولي في مكون ديال غرامير. يعني الى تحط الغرامير حفظهم وحطهم كوبي كولي كيما هما. نشوفوا التصحيح ديال هاد لي زيتاب هادو. كما كتشوفوا هاد لي زيتاب هادو، اول ايطاب كاينين كما كتشوفوا 4 ايطاب. اول ايطاب لوبسيرفاسيون ديكوفيرت. لوبسيرفاسيون ديكوفيرت يعني الملاحظه والاستكشاف. طري بيان. ثاني ايطاب اللي هي ريفليكسيون مانيبيولاسيون، يعني مرحله التفكير والبناء. ثالث مرحله اللي هي انترينمون ابليكاسيون، كما كتعرفوا يعني هذه مرحله التطبيق. ثم المرحله الاخيره اللي هي مرحله ايفالياسيون كونسوليداسيون، اللي هي مرحله التقويم. طري بيان. دابا غنشوفوا هاد المراحل هادو وغادي نشوفوا يعني شاك ايطاب ولي زوبجيكتيف الخاصه بها. طري بيان. يعني اوبسيرفاسيون ديكوفيرت يعني مرحله الملاحظه والاستكشاف. لوبجيكتيف الهدف من هذه المرحله هذه اموني لي زيليف ا ايدونتيفي لو في دو لونغ دوبجي ديتود. طري بيان. اموني لي زيليف ا ايدونتيفي لو في دو لونغ لوبجي ديتود، يعني خاص المتعلمين ناخذ المتعلمين الى التعرف على موضوع الدراسه، يعني واستكشاف موضوع الدرس. طري بيان. يعني ثاني ايطاب اللي هي ريفليكسيون مانيبيولاسيون. ريفليكسيون مانيبيولاسيون يعني شنو هي مرحله التفكير والبناء. هنا خاص المتعلم يحاول يبني يعني المفاهيم ديالو ويفكر في موضوع الدرس. يعني اموني لي زيليف ا ريفليشير سور لومبلوا دو في دو لونغ دوبجي ديتود. ثاني هدف اموني لي زيليف ا كونستروير لا ريغل كو كوريسبوندون او في دو لونغ étudier. طري بيان. يعني هنايا خاصنا يعني اخذ متعلم يعني كيفكر في موضوع الدرس. طري بيان. ثم اخذ متعلم الى تكوين وبناء القاعده يعني اللي كتوافق مع الدرس، يعني كوريسبوندون او في دو لونغ étudier. طري بيان. هنا نشوفوا تروازيام ايطاب اللي هي انترينمون ابليكاسيون، اللي هي مرحله التطبيق اللي خاص المتعلم يطبق فيها اهداف والقاعده ديال الدرس. طري بيان. amener les élèves à appliquer la règle construire à s'exercer. Très bien. يعني خاص المتعلم هنايا اخذ المتعلم الى تطبيق القاعده على بعض الامثله في تمارين مثلا. Très bien. نشوفوا كاتريام ايطاب اللي هي ايفالياسيون، يعني مرحله التقويم اللي هي مرحله مهمه من خلالها الهدف منها ايفاليي لو دوغري دو ميتريز دي زوبجيكتيف دو لاكتيفيتي. Très bien. ثم amener les élèves à consolider leur accuse. Très bien. يعني هنايا هاد المرحلة هادي يعني خاص المتعلمين يعني يعزوا المفاهيم ديالهم، ثم يديروا واحد التقييم يعني باش نشوفوا واش تمكنوا من دوك الاهداف ديال الدرس ولا لا. طري بيان. كنتمنى يعني تحاولوا تكتبوا هاد لي زيطاب هادو، وراه درتهم في فيديو ديجا في القناه ديالي. حاولت نشرح يعني جميع الاهداف المتعلقه بلا ليكتور، بالغرامير، بالاكسبرسيون كريت، بليكتيك، بكونجيغيزون، بكل شيء. اذا كنتمنى تمشيو تطلعوا على داك الفيديو حتى هو راه مشروح فيه كل شيء. واي واحد ما بانش ليه شي حاجه في داك الفيديو راه نصيفط ليه البي دي اف، راه يمشي لاباج فيسبوك ديالي استاذ سعيد بن المدن، راه كاين النمره ديالي تما، ويسرد ليا في الواتساب ونسرد ليه ان شاء الله البي دي اف. طري بيان. بالنسبه يعني غادي نشوفوا troisième question يعني proposer pour chaque étape indiquer 3 questions et au consigne. طري بيان. يعني هنايا خاصنا هذه المرحله هذه يعني نبروبوزو يعني نعطو شاك ايطاب بحال دابا مرحله الملاحظه اللي هي يعني الملاحظه والاستكشاف، او مرحله التفكير والبناء، يعني جميع المراحل الاربع خاصنا كل مرحله نعطو فيها يعني 3 كيستيون.
يعني نطرحوا ثلاثه الاسئله باش نخلوا المتعلم يحاول يفهم كل مرحله على حده. طري بيان. غادي نشوفوا يعني اول مرحله اللي هي اوبسيرفاسيون ديكوفيرت، يعني مرحله الملاحظه والاستكشاف. هنايا غادي نبداو اسئله من قبيل كومبيان ياتيل دو فراز دون سو ديالوج. الديالوج اللي قرينا في الاول، كومبيان ياتيل دو فراز دون سو ديالوج. طري بيان، يعني شحال من جمله كاينه فيها الديالوج هذا. Par quelle scène de ponctuation se termine chaque phrase. يعني هاد الجمل هادو اللي كاينين في هاد الديالوج هذا كل جمله وباش كتنتهي. Très bien. Troisième question, relève dans le dialogue la phrase qui survient à poser une question. Par quoi se termine elle. Très bien. هنايا خاصنا في الديالوج هذا يعني نشوفوا يعني كل جمله وباش كتنتهي من نطرحوا لها يعني كيستيون. طري بيان. هذا المرحله ديال لي زيتاب اوبسيرفاسيون دي كوفيرت. طري بيان. غادي نشوفوا دوزيام ايطاب اللي هي ريفليكسيون مانيبيلاسيون، يعني ثاني مرحله اللي هي مرحله التفكير والبناء، اللي هي طرحوا لها كيستيون من قبيل، اي كيستيون مناسبين من عندكم او هادو يعني شدوهم وحفظوهم. يعني comment appelle-t-on la phrase qui sert à poser une question. Très bien. Deuxième question, comment appelle-t-on la phrase qui sert à donner une information. Très bien. Troisième question, comment appelle-t-on la phrase qui sert à donner un ordre. Très bien. غادي نشوفوا يعني التروازيام ايطاب اللي هي غنشوفوا هاد ليطاب انترينمون ابليكاسيون اللي هي مرحله التطبيق. غنشوف فيها اسئله من قبيل هاد المرحله اللي هي مرحله مهمه. مرحله التطبيق خاص المتعلم يطبق فيها يعني ما تعلم ويطبق فيها القاعده ديال الدرس. طري بيان. يعني مثلا عندك لو تيب دو شاك دي فراز سويفون، يعني نعطوهم مثلا هنا مرحله التطبيق خاصنا نعطوهم مثلا اسئله هم على شكل تمارين ونقول لهم يعني باش كتنتهي يعني كل جمله من الجمل التاليه. La maîtrise a fini les corrections. Tu n'as pas mal à la tête. Restez tranquille. Quelle joie de savoir lire. Très bien. نشوفوا يعني deuxième question. Mettez le signe de ponctuation qui convient à la fin de chaque phrase. يعني نعطوهم هاد الجمل هادو ونقول لهم نتوما يعني حاولوا ديروا يعني العلامة المناسبة كل أو الإشارة المناسبة أمام كل جملة من الجمل التالية باش نشوفوا المتعلمين واش حاولوا يفهموا يعني يعملوا يعني كل يعني إشارة من الإشارات الأربع أمام كل جملة من الجمل التالية ولا لا. طري بيان. هذه المرحلة ديال التطبيق اللي كنطبقوا فيها قاعدة الدرس. طري بيان. غادي نشوفوا اللي هي مرحله هاد المرحله هذه يعني ديال التطبيق. نشوفوا يعني ثالث كيسيون troisième كيسيون اللي هي transforme des phrases les phrases suivantes en phrases interrogatives. طري بيان. يعني نحولوا نطلعوهم هاد الجمل هادو نقول لهم حولوا الجمل التاليه الى جمل يكونوا انتروغاتيف يعني يكونوا على شكل سؤال يعني شكل كيسيون، يعني تكون البوان انتروغاتيف في الاخير. طري بيان. كل جمله من الجمل الثالثه. طري بيان. غادي نشوفوا المرحله الاخيره اللي هي مرحله ايفالياسيون كونسوليداسيون، يعني مرحله التقويم والدعم. طري بيان. هاد المرحله هذه غادي نعطوا فيها يعني 3 اسئله اللي يكونوا مناسبه يعني المتعلم باش نحاولوا نشوفوا المتعلم واش فريمون يعني ضبط قاعده ديال الدرس ولا لا. يعني نعطوا اسئله مثلا écris devant chaque phrase le type qui correspond، يعني امام كل جمل من الجمل التاليه نعطوا نوع الجمل. واش الجمل يعني كي دايرين، واش انتروغاتيف او امبيراتيف او يعني كل جمله والنوع ديالها. طري بيان. Ne fais pas de bruit dans la classe. Les enfants grandissent vite. N'est-il pas gentil que c'est bien créé. Très bien. غادي نشوفوا يعني دوزيام كيسيون
في مرحلة التقويم اللي هي transformer la phrase en phrase impérative. Très bien. Tu ranges tes affaires. Vous allez au cinéma. Nous sommes heureux. Très bien. هاد الجمل هادو نحولوهم إلى أمر، يعني نديرو فيهم أمر. Très bien. نشوفو troisième question في مرحلة التقويم اللي هي transformer les phrases en phrases interrogatives. يعني نحولو هاد الأسئلة الثلاثة إلى أسئلة، يعني على شكل، إلى جمل على شكل أسئلة. Très bien. Vous pouvez sortir. Tu vas bien? Ils sont très gentils. Très bien. نشوفو دابا يعني مرحلة، هاد المرحلة هادي اللي هي قال لك فورميلي لا ريغل غراماتيكال à faire, déduire et retenir pas les élèves. قال لك فورميلي يعني خاصك تكون او تقاد واحد القاعدة يعني تكون عامة للدرس، يعني استنتاج في الأخير. طيب بيان، غادي نشوفوا يعني القاعدة ديال هاد الدرس هذا لي تيب دو فراز. غادي تقول مثلا il existe 4 types de phrases. la phrase déclarative. la phrase déclarative شنو هي elle donne une information، يعني كتعطي واحد المعلومات et se termine par un point. يعني هاد الجملة هادي la phrase déclarative هي اللي كتنتهي ب un point. très bien. la phrase interrogative elle pose une question, elle se termine par un point d'interrogation. très bien. يعني هنايا le point d'interrogation ملي كتنتهي بها واحد جملة يعني على شكل سؤال فهي لا فراز انتروغاتيف. طري بيان. نعطو يعني المرحلة أو الجملة الثالثة اللي هي لا فراز اكسكلاماتيف اللي هي elle exprime un sentiment، يعني كتعبر على المشاعر ديال الفرح دو جوا دو كولير دو. طري بيان، يعني مثلا دو اش. طري بيان. دابا نشوفو لا فراز امبيراتيف. لا فراز امبيراتيف اللي هي كاين فرق ما بين، خاصك تفرق هادو باينين هاد جوج الاولين، اما هاد جوج الاخرين خاصك تفرق ما بين اكسكلاماتيف و امبيراتيف يعني من خلال التعبير il donne un ordre, un conseil ou une interdiction. Très bien. Il peut se terminer par un point ou un point exclamation. Très bien. هذه قاعدة اللي طلب منك واي واحد ممكن يدير التعبير ديالو اللي فهم كل يعني لي تيب دو فراز، كل فراز مثلا باش كتنتهي وعلاش كتعبر. طري بيان. غادي نشوفوا هنايا يعني دوزيام كيسيون قال لك لور l'évaluation de cette activité faut constater que des élèves éprouvant à des difficultés à opérer des transformations consommant les types de phrases. يعني قال لك هنايا lors de l'évaluation de cette activité يعني كاين هنا المتعلمين كاين بعض الصعوبات كيعانوا منها المتعلمين في هاد لاكتيفيتي غرامير، يعني في الدرس، يعني عنوان الدرس لي تيب دو فراز. يعني قال لك بروميير كيسيون لي ا ايدونتيفي دي ديفيكولتي اي بروبوزي، يعني غادي نعطو يعني جوج الصعوبات et proposer pour chaque difficulté une activité de remédiation appropriée. Très bien. يعني طلب منك باش تعطيه واحد جوج الصعوبات وتشرح دوك جوج الصعوبات كل وحده كيفاش كتكون. Très bien. بالنسبة للصعوبة الأولى اللي هي difficulté à transformer une phrase déclarative. Très bien. À une phrase interrogative en utilisant l'inversion du sujet. Très bien. يعني الصعوبة الأولى اللي هي في تحويل، مثلا تحول واحد الجملة من لا فراز ديكلاراتيف إلى يعني لا فراز انتروغاتيف أو نيتيليزون والعكس صحيح. يعني هنايا المتعلمين كيعانوا من هاد الصعوبة مثلا، يعني الصعوبات راه ساهلين، غير حاول تكون عندك الباجاج باش تحاول تكتب. يعني الصعوبات راه من خلال النص، يعني شنو هما الصعوبات في نظرك اللي يقدر يطيح فيهم المتعلم. يعني خاصكم غير تكونوا ذكيين شويه
وغتجاوب بكل سهوله على الاهداف والصعوبات وداكشي كامل. غير تكون ذكي شويه وتكون قاري شويه على هادشي وشايف لي فيديو بحال هادو، وكون متاكد ان شاء الله ما غتلقاش حتى شي صعوبه في الجواب على هاد الاسئله بحال هادو. طري بيان، هذه اول صعوبه. ثاني صعوبه transformer ces phrases يعني en phrases interrogatives en utilisant l'inversion du sujet. يعني مثلا تعطيهم هنا بحال هاد الجمل هادو، يعني هاد الجمل هادو يعني يديروا لهم التحويل لفراز انتروغاتيف يعني افيك الاكس ديالهم، يعني ديال الموضوع. يعني هنايا خاص المتعلم يحاول هاد الجمل هادو يردهم على شكل سؤال، يعني لفراز انتروغاتيف. طري بيان، غادي نشوفوا يعني دوزيام ديفيكولتي اللي هي difficulté à transformer une phrase interrogative à une phrase déclarative. يعني المتعلم او المتعلمين كيعانيو من هاد الصعوبه هادي باش يحولوا من جمله ديال الانتروغاتيف الى ديكلاراتيف. طري بيان، مثلا كتعطي واحد السؤال كتقول لي transformer ces phrases en phrase déclarative. طري بيان، يعني هاد الجمل في نظركم يعني باش كيسالوا بعلامه استفهام، يعني هما باينين راهم جمل فراز انتروغاتيف. طري بيان، ولاش بغينا نحولوهم لفراز ديكلاراتيف. طري بيان، يعني خاصهم يسالوا بان بوين. يعني اسكو tu as besoin de stylo, vas-tu à la maison, vous avez des questions. طري بيان، هاد الاسئله هادو راه ساهلين باش تحولهم لفراز ديكلاراتيف. طري بيان، غادي نشوفوا دابا يعني dernière question. Montrez comment vous procédez pour mettre en œuvre ces activités de remédiation. يعني طري بيان، يعني كيفاش انت تحاول تصلح دوك الاسئله دوك الصعوبات لدى المتعلمين. كما كتشوفوا 4 بوين، يعني لي كانديدا يعني montre comment elle يعني procédera pour mettre en œuvre les activités de remédiation proposées. يعني exemple مثلا ديال الريبونس، مثلا المتعلم amener les élèves à identifier leurs difficultés à l'aide d'un questionnaire يعني participer, faire rappeler la règle en s'appuyant sur des exemples يعني choisir les fonctions des difficultés et identifier, faire réaliser les activités remédiation. يعني هنايا هادو يعني كيفاش تعالج الصعوبات، يعني خاصك كيفاش تعالج تلك الصعوبات لدى المتعلمين. مثلا كتخلي المتعلم يتعرف على الصعوبات اللي كيعاني منها، توريه كيفاش يجاوب على الاسئله، يعني تعطيه تمارين دائمه ومن بعد تخليه يجاوب عليهم بحضور، ومن بعد انت تصحح ليه، يعني انت كمدرس تصحح ليه وتقول ليه ها فين عندك المشكل باش مره اخرى ما يطيحش في تلك الصعوبات. يعني ايفاليي على فان لو دوغري دو ميتر دي زوبجيكتيف، يعني من بعد في لا فان يعني تحاول انت دير تقويم شامل لدوك المتعلمين كل واحد وبوحدو، يعني الدرجه ديال الفهم ديالهم وشنو هما الاخطاء والصعوبات اللي ممكن يطيحوا فيها من بعد باش تخدمها في مرحله التقويم. اذا هذا كان ديداكتيك تصحيح ديداكتيك اللغه الفرنسيه لسنه 2018. كنتمنى تكونوا فهمتوا الفيديو، وان شاء الله تسنوا فيديوهات ماجيه ان شاء الله غادي نصحوا جميع ديداكتيك ديال اللغه الفرنسيه 2019 و2017 و2016، وغادي تلقاو جميع لي فيديو ان شاء الله ديال ديداكتيك المواد الاخرى عربيه نشاط علمي رياضيات. كنتمنى لكم كل التوفيق، تحياتي لكم جميعا.